اسمع كلامي زين واستذكره زين، اهجر ذلول النفس واقصر رسنها. انت آدمي ما الله خلق لك جناحين، لضاقت الديرة تنحيت عنها. ما فاز بالدنيا يقع راعي الدين، عساك يلي تسمع القول منها. أهديك نور العين يا قرة العين، أعمارنا ما عندنا اللي ضمنها. نطمعنا بين ابني قصور وبساتين، والروح ما ندري من اللي سكنها. تدري وش اللي ما تجي بالملايين، العافية لا صرت محروم منها. وتدري وش اللي حدها حد سكين، الحاجة اللي من تقاوي ثمنها. وتدري وش اللي ما توفي لها الدين، اللي غداك بصغر سنك لبنها. وتدري وش اللي راجحه بالموازين، سجدة سحر لنام والناس عنها. وتدري وش اللي ما يهاب السلاطين، لزارها غطوا عليها كفنها. وتدري من اللي يطعنون المقفين، سود القلوب اللي توقف ضغنها. يغنيك عن رفقة ضعوف ومساكين، سجت قدم بديار محدا سكنها. ويغنيك عن نظم القواصيد بيتين، تازم معانيها وتحسن لحنها. وكم شاعرا ولف قصيد ودواوين، ليته قبل يتعب عليها خزنها. واخر سؤال وجاوبوا يا مسلمين، أمة محمد كيف يسلب وطنها؟ تدري متى نقدر نحرر فلسطين؟ لعادة الأمة الماضية زمنها.